اذا الطريقه باش غادي نخدم هذا الكاب هي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اذا الطريقه باش غادي نخدم هذا الكاب كارديجان ولا الكاب ابوليرو يعني بداخل الخارجه. اذا العرض ديالو على هذا الشكل هذا لو ان دومي ديالو فيه غير 63 ما فيهش 75 اكسيتيرا. الطول فيه 2 متر و30. اذا اضطريت باش غادي نخدمو بهذه الطريقه هذه. هنايا راه مسدود وهنايا خليت 3 سنتيمتر وهنا غادي نخلي في الطول 1 سنتيمتر. اذا هنا غادي نخليو سنتيم على هذا الشكل هذا ومن هنايا سنتيم على هذا الشكل وهنايا غادي ندير 2 سنتيمتر لانه ايمونشور وسنتيم هنايا وهنا غادي نخلي 3 سنتيمتر. اذا الطريقه باش غادي نخدمو وريتها لكم غادي نشدوه على هذا الشكل هذا باش يجينا في الطول هو هذاك. اذا غادي ننتهي من الامام ونجي ننقش الخلف ديالي. إذا بسم الله نتوكلوا على الله. ديما كنخليو 1 سنتيمتر ديال الخياطة. هنايا نقدر نخلي 2 سنتيمتر حتى تقيس لك اليانة ديال الصدر. إذا هنا غادي نخلي 2 سنتيمتر اللي غادي نكتف. هنايا 1 سنتيمتر 2 سنتيم وهنا 1 سنتيمتر وهنا 1.5 ونخرج على هاد الطريقة هادي. إذا بقات ليا في الطول ديالي هنايا غادي نخلي سنتيم واحد. مشكلة في النقص. إذا غادي نحيد الأمام ديالي على هاد الشكل. إذا لاحظوا معايا هاد الشكل هذا اللي عندنا إذا غادي نحاول نحز الثوب ديالي على هاد الشكل باش تكون الرؤية متضحة. إذا الخلف ديالنا غير مشقوق نون ديكوبي. إذا هنا 0.5 هنا 1 سنتيمتر ليزيبول هنا 2 سنتيم 2 سنتيمتر لا فالور ديال لوغلي هنايا 2 سنتيمتر اوسي جات لا تاي. هنايا 1 سنتيمتر إذا غادي نهز الخلف ديالي على هذا الشكل ونقلب على الكابيش ديالي. إذا وضعت القب ديالي على هذه الطريقة غادي نحطو بالزيبينغ اللي كان مبتدئة يعني. Merci, c'est gentil. 3 سنتيمتر باسكو هنايا داير على داكشي خصني ندير
على هاد الطريقه هادي. اذا عندي الامام ديالي، اذا عندي الكابيش ديالي والخلف والامام. نمشيو نخيطو. علي اذا اول حاجه غادي نقوم بها في الخياطه هي الكابيش ديالي على هذا الشكل. غادي نحيد هذا. اذا هذا وجهه وهذا وجهه. غادي نجي ونخيط على هذا الشكل. غادي نجي غون على هذا الشكل. نمشيو نخيطو. اذا غادي نعمل له هنايا السرفاله، ما غاديش نغلف القب. اذا غادي ننتقل بكم لموضوع اخر ثاني. اذا بعد ما خيط سميتو درت لو سوجي كما تتشوفوا. فينيسيون بور الفينيسيون سي الكابيشو ديالنا على هذا الشكل رون ديال كاب ولا البوليرو. اذا مصره فاطمه الزهراء على انه كارديجان. نعم. اوكي. بوليرو او كارديجان. اوكي يلا سالينا من القب. غادي نشدو الامام والخلف. هذا راه ساهل وفي ساعه غادي نمونطيو يعني، وساعه بزاف. بالنسبه للمعلم راه ربع ساعه ما شاء الله على سيدنا المعلمين او الصنايعيه ما شاء الله عليهم. فاطمه الزهراء كاردو. اذا هذا الامام ديالي شفتو. اذا غادي نحطو هنايا جانبا، وغادي ناخذ الخلف ديالي على هذا الشكل. فوالا. اذا غادي نشد باش نلاصق الكتاف البنات. طريقه معتاده عندكم يعني البنات والولاد باردون. اذا هذا الخلف ديالي. اذا هذا الوجه ديال الخلف ديالي كما راكم تشوفوا على هذا الشكل. اذا هذا هو الوجه ديالو. ولا فاطمه الزهراء. اذا هذاك الوجه ديالو غادي نحط الدوفون ديالي هادو لي زيبول نتاعي. غادي نحط هذا على هذا الكتاف ديالي مع الدوره ديالي ونخيطها. اذا نفس الشيء لهذا. غادي نحط. اذا هذا الامام ديالي ما محفورش بزاف. نشد بلي زيبينغ على هاد الشكل وعلى هاد الشكل. اذا غادي نمشي نخيط الكتاف ديالي. اذا غادي نعمل لهم السيرجي ونجي لعندكم. اذا بالنسبه لي هذه لو دوفون وهذه لو دوفون وهذا لو دو. اذا لو دو عندي الميليو ديالي غادي نقسمو هكذا باش ياخذ كل دوك حقين حقه على هذا الشكل، وناخذ الميليو ديالي. اذا هذه مالوفه عندكم. اذا الميليو الدار هو هذا. حنايا هنا في الوسط عندنا الوسط في الكابيشو وهو هذا. اذا غادي ندير خياطه عاديه على هذا الشكل وندور الكابيشو ديالي على هذا الشكل حتى لهنايا. ونجي وندورو هكذا باش نلاصقو مع هذا. اذا على هذا الشكل عاوتاني هو تا هو غادي نعمل لو سيرجي. ميم هذا راه ما يعني ما يتشنتفش ما يتسربش. اذا غادي نمشي نخيطو على هذا الشكل هذا.
اذا واخا داير لي زيبانغ كنحضي ليه يكون متفوت ليا الثوب هنايا. اذا راني نخيط الكابيشو على بالكم. إذا راه كاين هناك تسابق ما بيني وبين التلميذات، شادين هما بوليرو وانا شاد هاد البوليرو. والله اذا شنو غادي نعمل؟ غادي نمشي ندير سورجي لهنايا او السرفله باللغه العربيه. اذا بعد ما خيطت الكابيش ديالي على هاد الشكل، ها هو الكابيش ديالي بهاد الطريقه، درت سورجي هنايا على هاد الشكل. غادي نشد هاد الامام هذا او الهباط فين كديروا السويفه، غادي نشد 3 سنتيمتر ديالي، غادي نشدها ونعمل ليها هاد الطريقه هادي، نشد لي بلي زيبانغل 3 سنتيمتر. اذا اوبليجي كمبتدئه ديري ليها هكذا، ما ديريش بحال المعلم. المعلم عنده هادشي اسهل ما يكون. اذا على هذا المستوى هذا نبغي يكون اذا وصلت للكابيش ديالي على هذا الشكل، شوفوا مزيان. اذا البنات خدامين في واحد الكري مفتوح، التلميذات وحنا خدامين في هذا انا وفاطمه الزهراء. اذا تسابق ونشوف شكون اللي غادي ينجز هذا. اذا الكابيش ديالي تا هو غادي ندور عليه بهذه الطريقه هذه، 3 سنتيمتر اللي خليت في الكابيشون ميم واخا هو غون. اذا الثاني الهبابط الهبطه اللي كنديرو فيها السفيفه او السنسله او هادي حتى هي غادي ندير فيها لي زيبانغ على هاد الشكل. اذا حتى لتحت على هاد الشكل هذا، وغادي نخيط هكذا. اذا غادي نهبط على الهباط ديالي على هكذا، تكون الغرزه كبيره شويه.
اذا بعد ما انتهينا غادي نمشي مباشره للتركيز او ايمونشور. اذا هادو ليمونشور غادي نحاول ايمونشور، غادي نحاول دورة التركيز نكفف 2 سنتيمتر دو بريفيرابل. اذا هنا غادي نخلي واحد ليسباس شتو كيداير. اذا غادي نتوكلوا على الله باش نخيطوها. لا فاسون كندير الصباع ديالي هكذا وكناخذ 2 سنتيمتر ديالي على هذا الشكل هذا، ها هو على هذا الشكل هذا وعلى هذا الشكل. اذا كتبقى لي واحد شويه هنايا، لاحظوا شفتوا واحد 1 سنتيمتر، وندير نفس العمليه ايمونشور الثاني، نخيط الخياطه دي. اذا غادي نخيط نفس الشيء. اذا مباشره غادي نخيط تحت الابيط، غادي نشد ونجمعهم. اذا تخيط ايمونشور عاد غادي نخيط تحت الابيط. اذا غادي نخيط على هذه الطريقه هذه. وفي هاد تحت الابيط الخياطه د الجانب يعني تكون كرانات، باش الكرانات تلاقى مع كرانه. كي كنت درت في واحد الموضوع واحد النهار باش ما تجيناش جهه طويله وجهه قصيره، حتى الا جاتنا جهه طويله وجهه قصيره ما تجيش. اذا غادي نخيط الجانب الثاني. اذا الجانب الثاني اذا غادي نكفها من التحت، لوغلي ديال التحت. اذا غادي ندير لوغلي ديالي على هذا الشكل هذا، نشد المسافه اللي احتفظت بها في التحت سنتيم واحد. اذا السؤال علاش الاستاذ كتورينا لوغلي بعد الخطرات ما كتوريناش؟ لان هنا غون في الخلف ملي فصلنا على شكل دائري. بشكل دائري كنخدمو انا بهاد الطريقه هادي. كيبانو فهاد الصباع ديالي فاطمه الزهراء هادو، شتي كي كنخدم بهم كندفع هذا شتي باش ما يجيونيش لي فاك داك التموجات. لا عادي عندي. اذا ما بقى ليا الا نوريها لكم على المانكين. اذا كانت التنافسيه مع البنات، ها اللي خدمنا وها اللي خدموا البنات سالاوها، شتو. اذا ها البوليرو اللي خدمنا حنايا على هذا الشكل هذا. اذا نتمنى يروق الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله باذن الله، ومبارك عواشركم. اذا هذا هو الستيل ديالنا كما كتشوفوا، البوليرو ديالنا على هذا الشكل هذا اللي خدمنا حنايا معكم، وهذا اللي خدموا البنات. اذا خرجنا انا وياهم كيت البنات اللي كانوا في الاتيليه لتحت السفلي. اذا نتمنى الموديل يروق الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله باذن الله.